السلام عليكم حبيباتي، إن شاء الله تكونوا بخير ويلقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة إن شاء الله ونشاط وحيوية. وكما راكم تشوفوا راه ريحة رمضان تفحفح عندي. الله يدخلها علينا وعليكم بالصحة والهنا وراحة البال والإيمان يا ربي، ويبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين يا رب يا كريم. كما راكم تشوفوا الفيديو راه يحكي على روحه، حريرة مغربية بامتياز والطريقة ولا أسهل، بدون تعقيدات، بدون مراحل بزاف، بدون غادي تشوفوا. المهم ما نطولش عليكم وتدخلوا معايا ولازم تسجلوها رمضان. هنا حبيباتي غادي نديرو هنا كل شيء في البلاندر تاعنا ونطحنو. عندي حبيبه بصله كبيره، عندي هنا قزبر ومعدنوس كما كتشوفوا ما مقطعينش بزاف، غير هكاك قرطتهم كما نقولوا، وثلاث حبات طوماط متوسطين كما راكم تشوفوا قلعت لهم القشره. ونديرو كل شيء في البلاندر تاعنا. هنا انا الطوماطيس كانت عندي في الكونجيلاتور، كانت طايبت لي بزاف وما بغيتهاش تخسر لي، درتها في الكونجيلاتور ثاني بالخفت نقدروا نقلعوا القشره تاعها. كل شيء نديروه في البلاندر تاعنا ونميكسو، نقطعوا هذيك الطوماط تاعنا غير على زوج هكا، ونزيدوا عليهم الماء ونطحنوا. الحيله المغربيه معروفه بالتقطع، خصك تقطعي رقيق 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 القزبر والمعدنوس والكرافس. الكرافس هنايا راني دايره غير داك اللب القلب تاعها، لا تشوفوا شويه صفر هو دايره هكا. انا عندنا ما عندناش داك الكرافس كيما تاع البلاد الوراقي الله الله خضرين. نزيدوا الماء قلت لي نقدروا نطحنوا في البلاندر تاعنا ونطحنوا. عينكم هي ميزانكم حتى ينطحن نورمال الخضره تاعنا، غادي تشوفوا كيفاش يكون. غير ضربه زوج صايي هذيك هي. سي بون هكا راه طحن لنا. غادي نحكموا الكوكوط تاعنا وغادي نكبوا فيها هذا الخليط اللي غادي تشوفوا كيفاش غادي يكون القوام تاعه. راكم تشوفوا ديك الخضره صاي طيب كاع الذوب ما تبان حتى حاجه. ونزيد عليها الماء. بون غادي نزيد المكونات هنايا اللي غادي تشوفوهم. كاين الحمص، ديروا الكميه اللي بغيتو، انا نبغي الحليره فيها الحمص بزاف. واحد الحفينه تاع عدس مشمخ وشويه لحم. تبغوا ديروا بلا لحم ديروا وحده جامبو تاع خروف. هنايا زعما في النهار الاول تاع رمضان ديروا هذه اللحيمات هكذا الكميه اللي بغيتو. تشد لكم 3 ايام ديك الحليره، انا بعدا ندير الحليره تاع 3 ايام. ونديروا انا نخدم بصوص طوماط، درت 3 مغارف تاع صوص طوماط ولا مغرف كبيره تاع طوماط كونسونطري، 3 مغارف زيت الزيتون كما راكم تشوفوا. ونديروا التوابل تاعنا. هنايا عندي الملح بيان سور على حسب الذوق، عندي الكركم نص مغرف كبيره، سكنجبير بربع مغرف معمره غايه، شويه فلفل كحل وشويه تاع قزبر يابس مطحون، واحد الربع مغرف هكذا. ونزيد نمرق الكميه اللي تكفيني وغادي نخليها تطبخ غليه ولا زوج ونبلع على الكوكوط. غادي نوجدو هنايا اللي نعقدوا بها الحريره تاعنا. درت ربع مغارف كبار تاع فرينه، نديرو كاس تاع ماء وعصره تاع ليمون ونخلطها مليح مليح بالتفاصيل. بعد غادي نصفوها كي نديروها في الحريره تاعنا. كي طيب الحريره تاعنا على حسب توقيت تاع اللي طيب فيه اللحم والحمص كما راكم تشوفوا. هنايا راه اللحم طابلي والحمص ثاني. من الاحسن تقطعوا اللحم رقيق الا كانت عندكم هبره. درت هنا واحد الحفينه تاع فيرميسيل ماشي بزاف غير واحد الحفينه هكا. ونروحوا نجيبوا الاخرى تاعنا هذيك اللي درناها الفرينه، الخليط تاع الفرينه والماء والليم، ونصفوه باش ما يكونش كاع كاين تكتلات ونخلطوا. وعينكم هي ميزانكم في التقوليه، تحبسوا عند التقوليه اللي بغيتوها خاطرش تبان في الاولى كي تكبوا وتخلطوا تبان التقوليه تاعها. تحبسوا عند وين بغيتوا كما راكم تشوفوا. انا درتها كامله، ما نبغيها شويه تكون خاطره هاد الحريره كما راكم تشوفوا كيما هكا. واللي يبغي يقل يحبس شويه قبل ونخلوه حتى يطيب هذاك الدقيق تاعنا. والحريره تاعنا راها واجده وما نحكي لكمش الروايح. وهي عزيزاتي حريرتنا واجده ما نحكي لكمش عليها، خصكم تجربوها. كما شفتوا مكونات قلال، طريقه بسيطه وتعطيكم نتيجه روعه. ديروها عليا
وسجلوها عندكم لشهر رمضان باذن الله. وتفكروني وادعوا لي وديروا لي جيم الا عجبكم الفيديو، بارطاجوه مع اهلكم وحبابكم اذا عجبكم بيان سور. ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله مع وصفات رمضانيه. السلام عليكم. أقبل قمرك بعد غياب، للجنة فتحت أبواب. نور الهلال